السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. اليوم غندير لكم شهيوه واحدة اخرى، رز باكستان على الطريقة ديالتك ولا الطريقة ديال باكستان 100%؟ الطريقة ديال باكستان. بسم الله. درنا البصله والزيت البلديه. شحال تقريبا ديال البصله هنا؟ شي جوج بصلات. متوسطين. وزيت البلديه. والزيت البلديه. هو كيبغي الزيت. والزيت الروميه. مخلطين، وهنا اللحمات. كيبغي اللحم ديال الغنمي من جهة الضلعه. ومقطعين بحال هكايا. طريفات رقاق. صغار. كونوا ميدمين، هو كيبغي هو اللي الضلعة. دار. كيبغي اللحم من جهة الضلعه. وان شاء الله مازال غنصور لكم المحل ديال خويا، عنده منتجات هذه هي واعرين. العطريه ديال الروز ديال باكستان، هي هذه. وكنزيدو لها، كندير شوية سكنجبير، ندير شوية سكنجبير، ندير شوية البزار. تقريبا معلقه صغيره. هو البزار ما نكثروش حيت العطريه ديالو حارة. نديرو الملحه. الملحة ديما على حسب ذوق كل واحد، وتا هذيك العطريه كتكون مالحه. شوية الكمون والعطريه تاع الروز ديال باكستان. وكيدار فيه اللي بغى يدير فيه شوية القرنفل وهذيك عقلة. النويويره وهذيك، ولكن انا ولدي ما كيبغيوش وما كنديرهمش. هاد العطريه راه فيها كلشي. فيها كلشي هاد، وورقة سيدنا موسى صافي. ولا ورقة الرند، حنا كنقولها ورقة سيدنا موسى. نبقاو نشحرو فيه تيتقلى مزيان اللحم وديك العطريه وكلشي، ونروي ونسدو على اللحم تيطيب. وكنديرو مع الروز بسماتي، الروز بسماتي راه دغيا كيطيب، راه 10 دقائق كيطيب. نسدو على اللحم حتى كيطيب مزيان. كيجي بنين بالحار. يا سلام. وعاده باش كنديرو ملي يطيب اللحم كنديرو الروز 10 دقائق. واللي بغى كيبغي يدير الدجاج، حتى انا حتى بعد بالدجاج كنديرو كيجي، حتى انا بالدجاج. كنديرو بالدجاج، ولكن باللحم جهة الضلعه كيجي احسن. كيجي بنين. صافي كنبقاو دايرين لسه كتقلى مزيان، عاد كنرويو. لما تقلى لينا اللحم كنرويو. نديرو ميها. ندير جوج زليف ديال الماء فين يطيب ليا اللحم، تيطيب اللحم عاد باش ندير الروز. دابا غادي نرويو ونسدو على اللحم تيطيب مزيان. اصلا اللحم هشيش دغيا كيطيب. غنغني دغيا. صافي وغنسدو على الكوكوط ديالنا تيطيب اللحم، ومن بعد عاد نديرو الروز. دابا اللحيمات من بعد ما طابو. طابو، دابا غنزيدو عليهم الروز. الروز هو رقدتهم. وديما الكمية كل واحد والقياس على حسب. على حسب افراد العائله. الروز دابا رقدته من قبيلة وغسلته تحيدت منه ديك المشا. هاد الطريقة تاع الروز كيجي فيها غير روز بسماتي صافي. كتبقاي تغسلي حتى كتحيد منه ديك النشا اللي فيه. كتحيد منه ديك البيوضيه. روز بسماتي. اللحم نسدو عليه 10 دقائق كيكون موجود اللحم، déjà كيكون طايب وكلشي. والروز بسماتي دغيا كيطيب، راه 10 دقائق كيطيب. دابا انا هنا درت جوج زليف تاع الروز، غندير 4 زليف تاع الماء. déjà درت من الاولى جوج زليف تاع الماء يطيب معاهم اللحم، وغنزيد جوج زليف اخرين. صافي تدير الكوكوط وكتحس به الكوكوط ملي كتبدا تصفر. ملي كتبدا تصفر 10 دقائق صافي نكون. صافي ها هو يا موجود. هنا ما دابا ما تعاوديش تزيدي شوية ديال العطريه ولا شي حاجة؟ لا، ما نزيد لا. والو، غير ذوق الملحة كنمسو تزيدي شوية الملح. صافي وها روزنا الباكستان جاهز. الطريقة الباكستانيه هذه ماشي كبسة، غير روز على الطريقة الباكستانيه. ما اللي عزيز عليه الحار يقدر يزيد الفلفله الحارة. حنا على حسب الوليدات وكلشي ما درناهاش، يعني قللنا واحد شوية ديال الحار. صافي نسدو عليه 10 دقائق وهو الروز موجود. لينا على الروز ها هو طاب هذا. تبارك الله ما شاء الله. وملي كنحطوه في الطبسي كنزينوه بالمطيشه والخس. من الفوق كنقطعو. ديك الساعة كيتزين، كيبقى على حسب كل واحد وصافي. لا، هو كيتزين بمطيشه والخص، كيتكال زوين، كيجي زوين مع مطيشه والخص. ايوا وهذا هو الشكل النهائي، تبارك الله ما شاء الله. شوفي شوفي ليا شوفي ليا. المهم هو التزيين كيبقى على حسب الاختيار، ولكن هما الاصل ديالهم كيديروا ليه بحال هكا الخص ومطيشه، كتبدا تاكلي عاطيه البروديه مع هنايا دافي، كيجي شهوة منه. واحد المعلقة كريمة، وحبه نزول على اختها. شوفوا لي شوفوا لي. المهم هاد الفليفلات شتيناهم غير قليناهم هكايا في المقله على قدنا على حسب الوليدات وصافي. شوف ما شاء الله ما شاء الله، زوين زين، الله يعطيك الصحة. الصحة.